طلاب المدارس وعدناكم نرشح للانتخابات. وهذني اول خمس شغلات راح اسويهن واحذفهن من المنهج اذا صرت وزير التربيه. تعال اقول لكم شنو هن. اول شيء راح اسوي احذف الحاسوب والفنية والكردي. شو عندنا بيهن؟ مستفادين منهن شيء؟ لا والله. واضيف لكم مادة اسمها كيف تصبح يوتيوبر، حتى اللي يريد يشتهر من يكبر يتعلم منها. ثانيا نلغي الحانوت ونسوي مطاعم، ونلغي الفرصة من 5 دقائق ونسوي استراحة من نص ساعه، ونقدم لكل طالب ريزو مجانا. ثالثا الغاء الاجتماعيات اللي هي اكثر مادة غثيثه وما بها اي فائدة. شو استفادنا من التاريخ؟ واضيف لكم مادة اسمها الذكاء الاصطناعي، اريد تتعلمون تصنعون ايفونات مثل الصين وامريكا. رابعا نلغي الثالث متوسط ونسويه مرحلة حاله حال باقي المراحل. شنو هالعكره اللي حاطيها بين المتوسط وبين الاعدادية؟ مو حتى الطلاب كرهت المدرسة من وراء الثالث. خامسا الغاء الكتب، احنا ب 2026 طالب يقرا بكتاب مشقق والله عيب علينا، احنا بلد العراق. راح اخلي لكم المنهج كله بالايبادات وتقرون بعد بس بالايباد. ونوزع الايباد مجاني. طبعا. وانضموا ويانا بقناه التليجرام team السجاجه. هاي صورتها ورقم القائمة لا تنسوا 0 وتسلسل 441.